freaky. Try to roast me, what? Little brother standing on the alone. I'm a thousand, yeah. Woo. Let's talk about the guts. Song. It's every day, bro. 50 so 5. Till I meet you, think you gon' never jump before. Past all the competition, man. Next man, I'm popping all these chicks. Got that brand new Rolex. The Lambo too, and I'm coming with the crew. This is Team 10, bitch. Yeah, I'm flipping you. Wait, where am I going, dude? FML, dude, FML. The coochie mango. حد دخل؟ اي مانيلا. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you, guys. مش عارف العب انا والله، مش عارف العب. ادخل. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me. I'm sad. Hi. Die, motherfucker. Boom. حد بال live؟ I don't think so. Where you at, dog? Where you at, dog? Tell me you love me. I tell you Die. Sorry. We are. كيف ما تدمر؟ مش عارف العب الصراحة. والله العظيم ماني عارف العب يا عمي. Hey! What the hell, max height, dude? You die. Die. Actually die. I only love my dad and my mama, I'm sorry. I only love my dad and my mama, I'm sorry. Anybody in the chat, bitch? Anybody in the chat, bitch? I love somebody. That's like it, I bet you feel like you. Something new. I love somebody. Nah, Dave. Nah, dog. Love you, dog. Nah, dog. Nah, dog. Get me in the zone, dog. Ooh, boy. Yeah, baby. I only want my mama, I'm sorry. Ooh. Yeah, boy. Yeah, boy. Bueno. يا حبيبي. No, I'm not going there. Fuck it. Ooh, apple. Pineapple pen. Swear to God, dude. من امتى ما سويت انا؟ يا عمي انا مسطر والله. امبارح نايم الساعة ايش؟ 3، صاحي الساعة 11 ولا 10. Mental, mental, swear to God. محمد وينك؟ Where's this mother? Radder, mother, fader. I'm in love body. ليش ما حدا بيحضرني؟ اوه unbelievable. Oh, oh, oh. I need your love. I need your love. أوه. بالعمادة، بالعمادة. لا تقول لي هاد السمعة يخرب بيتك تعالى. انا على فكرة يمكن اسوأ واحد هذا باللعبة، والله بعرف ايش اسوي snipe. عرا هذا اكتر اشي بس ما بعرف ايش اسويه. مين عم بكسر انت ولا هلك؟ كيف؟ What the friend doing, bro? What the hell? What the actual hell, brother? وينه هاد؟ I'm here. Eat my meal. ليش يعني ليش؟ كلب. وينه هذا؟ Dog. What's up, dog? يعني انا ليش خايف منهم؟ رايح عليهم I don't care. بس احط السماعات. Ooh, how was it doing? How you doing, baby girl? Okay, okay, okay. انا حمار، كيف بدي اجيبها اصلا من هاي المسافة؟ Nah, not worth it. He's not worth it. Baby girl, what's it? شوفوا ال ping المعفن يا عمي. انا دايما لما اروح اتحارب بال zone دايما بخسر، لاني لما تكون ال zone جاي علي هيك I panic، بروح I panic، بعرف شو بسوي، ودايما بقتلوني، ف بحاربهم من ال zone. Or do I؟ ما بعرف. YOLO. Okay خلص بقرب على ال zone، بس موضوع حلو. هاد وين هذا التاني؟ لا ولا اسمعني منيح، ولا اسمعني منيح، اسمعني منيح. اوه you freaking you dog, stop dog. مين هذا اللي هرب هلا؟ ولا خلص ولا مالك انت، مالك ولا مالك؟ ايه تفلسف تفلسف. روح على ال zone. ايوه ايوه روح على ال zone، شاطر. تحدوا هسه اموت لاني انا I panic هلا، I panic. I'm panicking, dude, I'm panicking. والله I'm panicking, dude. Okay, okay, I'm good, I'm good. Not really. يعني I don't have any mats. ولا وينك ولا انت مالك ولا مالك؟ اوه perfect. Perfect. Not really, بس perfect. يا حمار. okay لا لا لا، I'm good، I'm good. اوه ابلع، finally SCAR. God، hey، 900 mats. Oh my God، oh my God، oh my God، oh my God. يا اخي محمد وينك dude؟ Join. Pop. They call me Omar, motherfuckers. Open live. يا donkey. محمد، عم بلعب بال tournament هاي. ال tournament هذا يعني او انه هلا اليوم بلشت هاي ال tournament، فاهم؟ اقسم بالله I'm popping as fuck, so many points. Live. What the heck? Oh. اقسم بالله اني اي، what's up my nigga؟ وينك انت؟ ما دخلت. وين كل الناس؟ مش حدا. مين اللي هلا شافني؟ اوه، thank you، thank you. اوه، بدل ايش يا عم؟ بدل مالك ولا. wait wait wait، بس اسوي ايش الصوت؟ I only want my dad and my mama, I'm sorry. ولا hey, what the frick? بس there's a panicker. مين هاد؟ والله نفسي اقتله هاد، بس هاي. انت مالك ولا مالك؟ مالك حبيبي؟ مالك عمري؟ احول على فكرة هاد ضيع علي 1000 شوطة. oh shit، تلاقيه بينجو هذا 100. What the fuck? I don't even want to play this shit. Swear to God. Look how much material you get out of this. Oh, only 84. That's okay. وين ال new LTM؟ وين هال new LTM؟ ايه. Yeah. Shut the fuck up, man. Let's use a better pickaxe though. Good win though, guys. I don't know. I literally haven't played Fortnite the past week at all. Like I've been sucking for it, so I'm gonna be all like I've been really bad recently. I mean, I went to March Madness to see some college basketball games, but all right, 785 wins. I feel like we had 785 before that game. I don't know. Okay, the game was not there, guys. By the way, I don't know. I don't know. Lava pack releasing? I'm not sure. I'll make a video on that though, probably. I'm talking a lot about that, but we'll have to wait and see. I want the new game mode, man. No, man. I want a new game mode. Oh, man. Tell me how you feel sitting up there. Feeling so high, but too far away to hold me. You don't know. Ooh, look at that pink. I'm popping right now. I'm gonna fuck on everybody. Come on, everybody else. Ooh, ooh, ooh. Guys, I haven't played Fortnite in the last like 5 seconds, 10 seconds. مالك ولا انت؟ في شي pump? What the hell? Dude, I need my pump, man. Ooh. Give me that pump, bruh. Give me that pump, bruh. Give me that pump, bruh. Ooh. مالك ولا مالك ولا، تعال تعال. اوه لا لا، مو اوه اوه لا لا، موت انت، موت. Really? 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 Oh. Right, I'm just gonna play this one game and I'm done. What's up, bro? Look at this dude. Ooh. Ooh, ooh. Ooh, ooh. Look, you're feeling down, but your mates want to give you some words of Look, it was a really close fight. But no, you're Oh yeah, is everything still on point? More like KS, you've got a black eye. Is this documentary gonna be called Can't Win? Nah, man. Holy shit, man. Everything is on point. All my friends are Gucci. Oh my god. Fuck. It wasn't me, it was Simon. No, it wasn't. It was Harry. It wasn't me. No, no, you, the other Harry. Josh, you liar. I'm asking. Fuck. Last game, one more last game, I swear to God. Dun, dun, dun. What? This is your pizza, right? You did order a pizza. Yeah, but there's no need to break the door down. You could answer the door when I fucking knocked the first time, but when I had to. What even happened? You haven't actually, you haven't actually, I am protecting myself, all right? You know what I'm saying? You know that. You ain't getting a tip. Pizza. Oh shit, I've been here for like 25 minutes. 5 minutes. 5 minutes. 5 minutes, huh? JJ, am I a fool now? I was there for 5 minutes. JJ, why are you lying to me, huh? I did not bring you up to be a liar. I'm not. Okay. I'm going to ask you one last time. If I find out you are lying to me, okay, okay, okay. So how long were you in the shower? 25 minutes. 25 minutes. Oh, this boy thinks I'm The coast is clear. Ooh. Come on, Holly. Ah. Sorry, honey, mommy. This motherfucker. Fuck. What are you doing? Fighting. You just pull down your trousers, bro. Pull your trousers up and let's fucking go, right? I broke which one I got. Let's fucking go. Okay. Okay, what the fuck are you doing now? I'm just fighting. There's no fighting. It's just a pretty day. It's a pretty day, man. Go to the knees when you fucking fight, man. Suck my dick. Suck my dick. Suck my dick. Come on, Jesus Christ, alright? Fucking fight. Okay. What are you doing now? Of course you're fucking fighting. This is fighting. What is this? This is gay. That's really gay. Did you want me? Do you want me to fuck you in the ass? Do you want me to Fuck you in the ass. Turn around and fight me. Shit. Jesus Christ, man, you should try me. You have a frying pan. You have a frying pan. Why do you have a frying pan? It's fighting. Why? Where's the frying pan? Why are you fucking cooking? You're fighting. You stop. You son of a bitch, man. You're pissing me off. You're pissing me off. I just want to be in the Look, man, we're fighting right now. You gonna hit me with it? No, that's not. Fuck's sake! Shut up! Oh my fucking god! Now you're wearing glasses? I'm just done. What's wrong? Why? You know I can't hit a guy with fucking glasses! Why are you doing this to me, man? I just wanna beat you! I just wanna beat you with my fists several times! So I'll punch you in the face! Man! Shit! Because you know I can't hit a guy with glasses, right? Fucking go, bitch. No, okay. You know what? I'm done. I'm fucking done. I don't need this. I don't need this. Website's blocked. Now it's not. Remote VPN server and bypass any content restrictions. NordVPN offers more than 4,000. Yo, what's up, boys? It's Tyler GWT. Hopefully you guys are all good. Now, over a week has passed since the fight. It's a big fight. I mean, this fight was huge. It was all over mainstream, all over social media, and I think it was insane that this was even able to happen. Two very, very big YouTubers collided in such a memorable event. History was made, and I'm glad to be a part of it, to be honest. Anyway, as you can see from the title of this video, I'm here to explain what I want. Judges got it wrong, straight up, like, absolutely. That's why I was just trying to be a lot more cautious at the beginning. Moving him out, palming away all his jabs, seeing what's that, doing a few feints just to see what he does whenever I try certain movements. Do a few body shots there, just aiming to, you know, slow him down. Obviously, I knew there was a lot of body to work with, so that's where I was going to be aiming for a lot. What's up, my nigga? Who's in there, bruh? Who in there, bruh? ما في هذا ال شو اسمه lava. I think so. ما بعرف. Wait. Tell me how to feel. What I don't know how to build or edit or aim. حسيت easy. What I don't know how to build or edit or aim. حسيت easy. Like my butt cheeks, bitch. فيش ال lava mode هذا مش موجود لسه. حكوا كمان نص ساعة ولا هيك ساعة ونص هيك اشي بنزل، يعني كمان شوي قرب. شوف جالس هاي ال game اذا ما فزتها بيكون اسمه عمر. بتشوف بتشوف bitch. هو ايه وين ال pickaxe؟ هسه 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 شوف كل خرا يا حمار، انا اللي حمار. هسه بتشوف هسه بتشوف ليش نطت؟ كيلاني هذا والله العظيم انه كيلاني هذاك اليوم لما كنا نلعب انا وياه حكى لي الصراحة الصراحة انت العب من محمد بكتير والله. اسأله كمان. اللي دخل وين مين دخل؟ مين دخل؟ حط بال comment. هذا القمر. هاي عن جد دخلت بالأكل. بالشمال بص انت شكلك وانت اصلا. انا اصلا والله انا عم التلفزيون كتير بعيد عني. شايف صعب كمان انت يا محمد. مين بودي اكس اكس ومحمد الاحمد؟ shit، انا صار لي نص ساعة بفكر انه محمد الاحمد هذا محمد زهير طلع محمد مروان وبودي هلا دخل. اقسم بالله اني غبي. مين محمد الاحمد ولا محمد مروان؟ المشكلة أنا بلعب هون بالتلفزيون الجهة الثانية. اشتري PC خلص قررت والله. لا تسألوني عن هذا ال loadout. عم 1404. wait ليش رجعت هون؟ على فكرة أنا عندي زهايمر والله، يمكن هيك اشي. حمود انت ال bot 1 v 1، يلا 1 v 1 روح انقلع، بس تتفلسف bot bot، يعني انت شايف لي حالك يعني. عمر I can play now. بس احلب هال game بعدين رح اطفي هيك اشي عشان لازم ادرس. على فكرة ايه هذا هاي ال tournament 999 mats. اوه في حدا هون. اوه حمود يلا 1 v 1 bot. هاي على فكرة انا هاي بيهزر. اوه واحد تاني. والله وين انا بديش اطلع ولا اطلع. خلص اطلع. عن شكلك وانت هون. لا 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 استنى استنى استنى، بمزح معاك. لا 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 بمزح معاك، بمزح معاك. اوف one shot one shot one shot one shot. لا shit، انكسرت الايد. shit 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 shit. Fuck fuck. ال R1 button، wait wait wait، كيف بظبطه؟ استنى، ال R1 button، wait wait. يلا مين يلعب؟ I actually want to see it. يلا حمود يلا بستناك بسرعة بس. يلا بسرعة بسرعة، خلص خلص حمود يلا. كيف بظبط ال R1 button يا اخي؟ ما في هذا. Okay زبط. يلا حمود يلا يلا ال play يا حمود يا اخي، بدي العب 1 v 1. يلا اسمعوا، بدخل creative وحدا اللي بده يدخل بدخل. wait wait، حمود بعت لي فيديو. Let's see what this. شو؟ يا كلب حمود لا تفلسف. يلا يلا ادخل معي، ادخل ادخل ادخل. يلا يلا، هي دخلت creative. حمود يلا. عمر جوسي شفته شفته، لا تفلسف. This game. حمود لا تفلسف، يلا يلا ادخل معي، ادخل. شفته شفته شفته، لا تفلسف، ادخل ادخل يلا. Okay انسى الموضوع، انسى اني حكيت هذيك. لسه updating كلهم 4 جيجا بايت، اخذوا مني هيك 10 دقائق. عمر جوسي شفته شفته، لا تفلسف. محمد ادخل عندي على creative. يلا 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 يلا. اما ايش ال ping؟ Okay دخلت هيني. أوه، أوه. Teams teams for free for all. محمد خلينا ندخل عندك لانه انا عندي مخبص مخبص. هذاك اليوم أجي دخلت بدي اتفنن. Okay ادخل عندي، ادخل عندي على creative بيت، بسوي لك invite. Join مين؟ Okay حمو، المشكلة راح اترك، راح اطفي على 4:10 عشان راح ادرس، يعني بس 10 minutes. I'm sorry. المشكلة راح ادخل يلا ادخل محمد. اسمع بس نلعب 1 v 2 1 ولا 2 1 v 1 ويلا. حمود شوفني اسوي له شوفني اسوي له wreck، شوفني اسوي له wreck. خلاص okay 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 okay. محمد يلا ready. محمد يلا شوفني بس شوفني. Let me wreck him. محمد يلا. I can't hear بودي. انا حتى ما عم بحكي معه اصلا. Here. محمد يا اخي حط ready. They call me. هسه هسه حمود join my party. Ready انت هسه. ما بدي ما راح احكي. ما ماله هذا. ما راح احكي يا اخي، ما راح احكي بس. يا عمر سوي join party. Okay okay حمود هلا يا عمي انت خربطوني. Okay اني دخلت. طب ready يا عمي، ready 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 يلا ready يلا ready. شو؟ لسه يلا. Let's get this party started. Let's get this party started. Okay. محمد بس 3 1 v 1s. Okay. Best out of 3. لا best out of 3. Best out of 3. ما خصني، ما في، ما عنديش حجج عمو. لا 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 فيش excuses. محمد بس 3 1 v 1. Okay okay لان انت بخبص فيها ألف. محمد wait راح اسوي كليب عشان اذا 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 سويت لك wreck اذا بس. لا شو مسوي في ال island انت؟ What the hell is this? في dualies. طب خلاص بديش dualies، لا تزعل، بديش dualies، بديش dualies. Okay hey hey وين بدي legendary؟ Okay wait لا هذا. Okay نعم حبيبي. Okay يلا. فديتك والله. لا open game out of 3. نعم. حمود انا هاي يعني اسرع اشي بقدر اسويه تقريبا. I'm not good at building. لا ما شو عم نسوي؟ خلصنا يمكن ننزل تحت. Okay خلص يلا يلا يلا، هاي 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 اول وحده يلا. Okay كمل كمل، ما انت فوقيه ب5 كيلو. إيه، شو 5 كيلو؟ انا حمار والله. ليش هيك؟ انا مفكر انه حاط تحتي ارض ومش عارف. Wait wait، بدي اربع تلفزيون كثير بعيد. كيف والله بنات يا اخي. خلاص. المشكلة لو طلعت رح تقتلني. مش عارف شو اسوي بالضبط يعني لو وقعت على الارض والله بالغلط. لا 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 بس انقلع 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 انقلع. لا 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 اوه كيف wait كيف محمد I'm 1 HP والله I'm 1 HP احسن. كيف يا اخي والله كيف شو هاد؟ ايه اكيد ping ك اعلى من اوطى من ping ي بألف مرة. احكي لك شو لازم اسوي. I don't even know what I'm doing, I swear to God. I'm pooping. انقلع ما راح تدخل. طب تعال عندي. كيف؟ Dude. نزلت تحت نزلت تحت. طلع انا وين حبيبي؟ انا هاي الطريقة الوحيدة اللي بعرف اسويها، لا مش طريقة يعني الحل بسويها. يا كلب. وينك ولا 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 لا لا انقلع انقلع مش زي اخر مرة. كيف؟ كيف؟ والله نفسي اكسر ابو الايه. لا للثلاثة، يلا وصل للثلاثة. يلا مش عارف العب والله. ولا انا مو 13 HP. ولك بعرف انا مش عارف. بس out of 4. لا للأربعة، للأربعة. وين؟ Yep هذا اللي كنا نتكلم فيه. يخرب بيتك يا كلب. هي مين اللي عم بيسوي comment؟ Hello، كيف؟ اقسم بالله اني بنيت، اقسم بالقران اني بنيت. بعدين ايش هاي اللي تحت ال ping بالضبط؟ كيف انا ما نطيت ولا شيء؟ اقسم 77 headshot من هذا الأوروب. على فكرة والله my shotgun is broken، والله my shotgun is broken. لا ما خصني، ما خصني لك، بس واحدة بس هاي. I need help والله ما خصني. يعني شو حتضلك يعني حتموت. ايوه هلا بعطيك 110 صح؟ هلا بعطيك 110 يعني هلا. لا لا كمل كمل. هسه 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 هاي This is عم مبني يعني شايفني. اي انت وينك ولا وينك؟ هاي. لا تزعل، ابلع حبيبي، قلت لك خلص بك اسا you're dead. بس لا تنزليش على ال high ground، لا تنزليش على ال high ground coward. ادهم. Okay الصراحة لا مو ادها، بس لا لا ادها ادها، توكلت على الله. بتعرف انا وين؟ انزل لي. لا مو تحتك. شوف دمي حبيبي. انت وين؟ اوف نزل بشكلي. انت ناسي انه دمي 5. نازل لك نازل لك كلب. بعرف هاي. لك انا هون حديد، لك انا هون عم ببني عيني. كلاني بيحكي لي I want to play with you. يلا تعال، دمي 5، دمي 5. طب جيبني اول بعدين نجيب no scope. انزل لي. assist والله العظيم من اولية ال game. ايوه قدها قدها، ايوه قدها. ابو قدها كمان. هاي نفس المكان تقريبا. عم ببني هيني كمان. هيك. okay انا هلا مو قدها لاني حاسس حالي I'm dead. عارف حالي I'm dead، مو حاسس. لا لا انا ميت. وينك؟ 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 والله هيك خايف. وينك؟ وينك؟ اوه انت فوقي. hello حبيبي، كيف حالك؟ كيف الحال حبيبي؟ انا اللي هخلص. كيف 176 176؟ شو؟ وينك؟ Hello. كيف جبتها؟ كيف جبتها؟ هلا بعطيك 200. هلا بعطيك 200. ما خصني كثير صارت فيها، بتصير في دايما. اوه محمد بالله عليك لا توقعني، لا تكون زينك وتوقعني please please يا اخي please. ما وقعتك. ايوه احلى trap. يا عمي انا عم being over protective على كل اشي. Hey. It's working for me, so yeah. خلصنا انت. okay انا بطلع لك. انقلع. والله العظيم اني بنيت يا اخي. انت كم ping ك؟ بس ما عندي shield، ما عنديش health. يمكن 1 HP، 28 HP. من ورا. والله تحدى تقتلني، يعني الطريقة الوحيدة اني اقتلك فيها اني اجيبك 220. صعبة والله صعبة. okay لا تزعل لا تزعل، يعني سويت لها edit. ها لك والله اعطيتك 1000 فرصة اقسم بالله. وينك وينك؟ هي اوف اوف ملزق بشكلي. edit. الي okay هني سويت edit جنبك. كذاب. أولنا وقعت فوقي ما انت. هاي كانت فرصتك والله. ما بعرف. بعرفش. okay هي هلا فرصتك راحت. اوه خلصنا. يلا هين هون. ها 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 يلا. فتحتها يعني. لا وينك؟ Nah, this is too risky, bruh. أقول لك تصفية يعني. ايه أخيرا. أقسم بالله كل هذا يجي فاضي. ما بقى. اوه انت وين؟ هاي. 90 بعدين 220. ما بعرف بس he's bored out of his mind bro. okay خلاص حبيبي خلاص بطلت. راحت عليك فرصة. لا ما راحت، راحت علي. ايه والله وقعت، والله وقعت والله بالغلط. لا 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 مو اخر اشي. okay هلا انت وقعتني. لا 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 هاي المرة راح اطلع بكير. اوه last second. ما بتعرف انك بتقدر تقتلني صح؟ ما خلص. okay هلا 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 راح اكون aggressive. واحد بدي اكسرها. انت وين؟ راحت عليك والله، راحت عليك. هاي الفرصة. لا اقسم بالله. okay الصراحة بالغلط والله بالغلط. ايه لا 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 انقلع انقلع. شوف fuck man, fuck you man. Wait what? بعرف. عصبيتك يعني. بعرف كيف يا عمي؟ انزل وخلصنا. ايه ما بعرف. لا كيف نزلت عندي؟ okay والارض تاعتي. ليش عم بسوي؟ ليش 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 بدلت، ليش بدلت على ال scar؟ 5. Shit boy. Get out there boy. Okay احلف. ليش؟ يا الله تحدثتني. وش تحكي لي يا اخي؟ كنت بكون خايف. لا لا اقسم بالله كيف جبتها؟ ولك والله متخبي. انت هيك دايما على فكرة، بعرفش كيف دايما بتجيب الشيء. Okay okay okay. انت اللي كان عندك فرصة تقتلني. اوف راحت عليك. في لي 29 يعني انا اقسم بالله اني بنيت. يا الله اكثر اشي بقهر. ايه صار. Edit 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 edit. قلت لك 209 209 والله 209. صح والله معك حق. وينك انت؟ ابني لي انت ايه؟ هياك ولك. هين عم بشوط والله. Literally my only chance is sniper. والله بنيت، اقسم بالقران اني بنيت يا اخي. شو هاد؟ اي والله فورتنايت خرا صار. عشان هيك صار لي من قبل الاجازه والله يمكن اسبوعين مره وانا مش لاعبها. Shit game. انت الثاني وينك هسه؟ هيك. Hello. Get wrecked. Get wrecked. لا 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 بدنا نكمل نخلص يا اخي. لا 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 هسه بدخل و بدنا نكمل هاي هلا كمان شوي. وينك انت؟ هياك. Okay ما انا عند ملزق فيك حبيبي. وينك؟ احلف احلف انه انت هلا لامس الارض. Okay اسمع، لا تبني قبل ما انا انزل لك. Okay please. خلاص هيك high ground بكفي. متأكد. Okay لا هلا بطلت متأكد. سمعتي ولا؟ يا اخي why do you want, why you don't want to play with me? زعلتي زعلتي عصبيتي كل اشياتي. Okay بعرف. انزل لي يا اخي، خلصنا شيء عم بطلع لك. انزل لي. Good boy. اقسم بالله انك عم تصد علي. هي والله معلق، والله والله ما بتنحسب، اقسم بالله ما بتنحسب. روح نقلع يا عمي. أنا مش عم بتحرك ولا عم بشوت ولا اشي. شو هاد؟ لا مو نفس الشيء. Baby girl, let me whisper in your ear. انا سبعة في كلين. بس عادي عادي، I'm gonna make the comeback. You just look at me. انقلع يا عمي، لسه حتى ما نزلت والله. انقلع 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 يا اخي والله. شو هاد؟ اقسم بالله انقلع، لسه ما نزلت على الارض والله العظيم. على فكره لو انت كنت مش dirty dirty وخلتني انزل. انا شو داير فيه؟ ما بصير، ما بصير تشوت وهو بالهواء. اتوقع شو خص؟ ايه يا الله انزل تحت، انزل. كل مرة انا بنزل، يلا انزل، انزل تحت تحت. يعني انا كم heal ي يعني، كم heal ي، كم heal ي؟ اكيد احسن مني يعني. إيه شو هاد؟ ولكن انا مش عارف هذا الخط اللي فوق، في خط اشي بالشاشة مش عارف العب منه. انا لونه بنفسجي والوان حبيبي. First couple of hours he said that Muhammad told you to take. عم يحكي لي قصتنا وانا شو خصني؟ ما عم بيعرفوا انه احنا ما بعرفش. كتب لي message مش رح اقراه. احاي and now you don't. بعرف شو عم بحكي لي بس انسى. يلا يلا بسرعة بسرعة بسرعة. بعرفش كمان شوي في نص ساعة. Shit كمان شوي، كمان شوي، بسرعة بسرعة بسرعة، ربع ساعة وخلص. يلا يلا عشان هيك يا اخي لو دخل يا اخي بدنا ربع ساعة قبل ما ياخذ ال ammo هيك بكون طلعت، فاهم؟ فانت بس ربع ساعة بعدين خلص تلعب مع duos وانتوا تلعبوا. احكي له انه مش هيك، انه كنا okay. انا بحكي له انه كنا ب build battle كثير طويلة وهيك والتهينا كثير وما فكرنا حتى يعني، بس هيك بحكي له. Okay ليش ما جيت هون؟ انا اصلا كنت اتوقع انا حتى. اوه كيف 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 هاي مش 200؟ انت وراي وشو عم بتسوي؟ كم دمك؟ كم دمك؟ 90. والله المفروض اللي اعطيتك اياها 300 500 حتى. إيه. انت وين هلا؟ عم بشوت انا على الارض تحت تحت. شفتك. لا ما شفتك. انا هون، انا هون، انا هون. الو. الو. الو وينك؟ Okay انت هسه وين؟ طب يلا انت وين؟ يلا تعال عندي ولا باجي عندك انت طب شوت بالهوا. ما بعرف. فيك ابني والله. لا لا لا، كيف كيف جبتها 200؟ والله beacon leg shot اجت. احلم. وينك انت؟ زاو. شو ما تكذب اصلا، ايش صار؟ طب يلا انت وين هسه؟ لاي ولا okay okay. اوه ابلع ابلع، خلصنا وانزل حكمي. ما عندي shield، خلصت ال shield. بسرعة بسرعة انت يلا. سووا له invite بسرعة، ادخل يلا. انا فكرته هذا عن جد عصب، هذا عصبيتي وزعليتي وكل شيء. نزلت تحت. اوف هون. هي يعني معك تزبط معي؟ لا شو هاد والله. لو ان كيف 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 ليش ليش فوق حصلني. انت وين؟ okay انا هلا فوقك. لا انت فوقي، قلنا فوقك بالضبط، فوقك. فديتك والله. اي والله وقعت تحت تحت والله بالغلط. لا okay هلا احنا جنب بعض. انا one shot حبيبي. اه okay انت هلا هلا فوق. كيف كيف عن شكلك انت يا كلب؟ ايه لما انا اسويها بتصير لي glitch، ببعدوني عن نص ال map، بس انت لما تسويها لا بتزبط. انت pro، انت الزور، انت الزور. وينك انت الثاني؟ ابني خلصنا. يخرب بيتك. Hi bye bye see you. وينك؟ نزلت، بس انت وين؟ تحت تحت. كذاب، ولك شايفك بالهوا يا كلب. okay انت هلا تحت تحت. شفتك شفتك، هيني نازل لك. okay الصراحة نازل. وغيرت رأيي، شو حرام اغير. okay نزلت لك. وينك؟ هاي okay انا تحت تحت هلا. كلب المرة الجاية مش نازل لك.